هانتوما الاخوان احنا رجعنا لكم بالجديد. هاد الدرعي هذا كنهديوه لجميع المتابعين قناة الذهبي فيشي. كنشكركم كاملين الاخوان على الثقة ديالكم. كنطلبوا من الله هذا العام يكون زاهيه بحال العيمان اللي كازو. كما تشوفوا العام اللي فات الاخوان ما شبرناش الدرعي بزاف، واليوم جيت نجرب في الصباح والله الا فرحان بزاف جبرتوني شبرت هذا الخير، لانني مده طويلة ما شبرتوش وبقيت كنصاد شي 10 سيوبات هيدا كنا كنشبر هذا الخير. تبارك الله هذا فيه واحد 3 الكيلو هنا كما كتشوفوا معايا بهاد اللور صفراء. الفيديو اللي فات اللي عملنا لهاد المشطره مراجعه، هذه من العام اللي فات وانا كنصاد بها. الدرعيات اللي كنا اللي شبرت العام اللي فات وريت لكم في الفيديو اللي عملنا المراجعة لهاد ال leurre هذه وال popper بزاف الانواع وريتكم اللي بغا يشريهم. قلت لكم غنخلي لكم النمرة اللي عنده الغرض يتصل. الصراحة ها انتم كتشوفوا والله الا خطيرة، ماشي غنكذب عليكم، يعني كاينه واحد الكمية منا اللي بغاها مرحبا به. هاد الدرعي ديالنا. غنزلوها الاخوان وغنمشيو نزيدو نشوف واش غنشبروا لكم شي حاجة ونفرحوكم بها فرجه ممتعة. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite.